عليكم البنات، خوتي المغاربة، خواتاتي المغاربة، داخل الوطن خارج الوطن، عايشه مالك ديما معاكم. سمحوا لي غبرت عليكم، وديما كنقول لكم سمحوا لي غبرت عليكم، بقات راه المشاكل ما نكذبش عليكم، ايد وحده راه ما كتصفقش. سبب الغبرة ديالي هو كنت مريضه ومرضوا لي البنات بجوج، دابا الحمد لله تبعت لهم الدواء ولاو بخير. وكان راجلي حتى هو كيكمي في الطابله ديالو، كانت واحد الحملة وداوه البوليس، وهبطت يومين وانا حاضيه الطابله، وبنتي خليتها غير عند جارتي، وبزاف ديال المشاكل ما كنبغيش نبارطاجيهم معاكم، ما كنبغيش نشغلكم معايا وداكشي. المهم ما كنلقاش حتى الوقت كيفاش كنصور، مع كنتبرزط بزاف، بقيت حاضيه الطابله كما قلت لكم دابا يومين. صافي راجلي خرج هبط هو اللي كيحضر الطابله، دابا انا في الدار باش حطيت الفيديو، باش حطيت التليفون باش نحط معكم فيديو. المهم باختصار حبابي، جيت اليوم نعاود لكم القصة كيفاش كندوزو النهار في السجن، نوريكم نعاود لكم، غنشرح لكم شي حوايج من الصباح حتى الليل، من كندوزو النهار من الصباح حتى العشية كيفاش كيدوز وشنو كنديرو، بزاف ديال الحوايج. حقاش كنشوف كومونتيرات بزاف ديال الناس كيطرحوا عليا هاد السؤال هذا، وكيكتبوا لي هاد ال commentaire كيقولوا لي عايشه قولي لنا كيفاش كدوزو النهار وسط الحبس. انا غنعاود لكم اخوتي، واخا حاولت ننسى داكشي غادي نعاود لكم بالعفويه والطريقة كما غنعاود لكم، حقاش ما كرهتش نمثل الفيلم ونلوحو معاكم، ولكن ما عنديش العوين، ما عنديش ال matériel، بزاف ديال الحوايج. انا غنحاول نختصر لكم وغنشرح لكم، les likes partage، وديما معاكم كنشرح لكم ديما اي حاجة بغيتو نشرحها لكم. ها كنغبر غير سمحوا لي، راه ما كرهتش كل نهار نحط معاكم فيديو، ولكن الغالب الله راكم عارفين الوليدات والدريه باقا صغيرة والشقا وبزاف ديال الحوايج، ولكن راه انا ديما معاكم، راه عمرني غادا نغبر ديك الغبرة، ديما معاكم. كما قلت لكم كنفيقوا مع الصباح، الزحام على الطواليت، ال service راكم عارفين، كتدخل الاولى كتغسل الثانية، كندخل كنغسل وجهي، كنغسل سنيناتي، كنتوضا، كنخرج، كنلقى واحد السيدة كتفيق هي الاولى فينا، شاده لينا l'appel. مرة كيجيبوا لنا الزبدة وال confiture، هذوك اللي كيكونوا في المطار، دوك الصغار عرفتوهم، زبدة و confiture والقهوة وباريزيانا. مرة كيجيبوا لنا واحد ال sachet ديال زيت العود وفرماجه وباريزيانا واتاي. كاين شي نهارات كيجيبوا لنا غير الحسوه، كاين شي نهار كيجيبوا لنا غير البصاره، على حسب كل نهار شنو هو فيه. المهم كنفيق النهار اللي كيكون فيه الزبدة وال confiture، كنصاوب ديك الزبدة في خبز في ديك باريزيانا وال confiture، كنعاود نسخن هذيك القهوة وكنفطر. النهار اللي ما كيكون والو، بحال كتكون البصاره ما كناكلهاش، كنجبد داكشي اللي مقديه من الحانوت، كنجبد كاشير فرماج العيبات، كنفطر فطور صيفي، شوية فرماج كاشير، نقدر نطيب بيضات العيبات على هكا. كتصل هذيك 11:30 بحال هكاك، كنريحو حدا الباب، كنبقاو نتحتشو هادي شوية، كنعيط على وفلانه وغيته وغيته، اختي قلوح لي هذيك المقله اختي اللي طيبتو فيها وساليتو منا لوحوها ليا. سمحوا لنا خوتي، عندنا صداع، جارتي عندها شي مناسبة الله يكمل عليهم وناشطين، اللي سمعتو شوية صداع سمحوا ليا. كما قلت لك كنعيط على فلانه وغيته غيته، لوح هذيك المقله لا ساليتي منها راه باغا نطيب. صافي كتباسي ليا ديك المقله، كتجيب ليا البلانطوه، كنشدها كنقرد فيها بصيله، كنصيفطها تشحر هي وشوية الزيت وبزار عيبات مليحة. كتجي كنلوح على واحد hot dog، داك اللي بحال السيكدان hot dog، كنقطعو طريفات كنلوحو عليها، كيمشي عاوتاني تشحروا ليا. كتجي كنفقس واحد الجبيضات، كيمشي كيجي طايبه وديوه زوينة. هادي النهار اللي كيكون داك الحوت الكبايله ما كناكلوش، وداك الحوت المدور كليتو مرة دار فيه واحد الحبوب ما بقيتش كناكلو، فهمتي. كنطيب مقايله ديالي صافي، ها هي وصلات 2:30 شوية. كونوا كنتصنتو الراديو، حاطين راديو كنقلبوا على ال réseau فين كاين حتى كنشدوه. اكثر يطلع شي disque ديال بلال ولا عاقل ولا كنخرجوا حتى للسيفير كنبقاو نتمزكو. هادي كنت على ناري ال disque، ناري اش دوزت هادي مع شي دريه صاحبتي، كانت واحد الدريه فريدة ديالي. صافي كنبقاو مريحين بحال هكاك شوية، كنتعالجو كنتغداو شوية، كنريحو كنلعبو، شادين كارطه مصوبينه، شادين دوك البواكي ديال الكارو فهمتو، محيدين ليهم. انا نوريكم كيفاش. صافي كنشدوهم كنقطعوهم بحال هكا فهمتي، كتخليها هادي صافي كدي ترسمي فيها بحال هكا الجوج الربعه. صافي كنبداو نلعبو كارطه مقصرين بحال هكا روندا، هاي واحد نص ساعة داز واش فهمتي ولا لا. شوية عاوتاني كنوض كنقول لها فلانه اش نديرو، نصاوبو هاد العيبه، كتقول لي نصاوبوها. كنشدو داك الصابون ديال الحبس كنحكوه في حكاكه مزيان، كنخلطوه مع شوية الماء ديال اللوضو. عرفتوا الماء ديال اللوضو؟ الماء ديال اللوضو ديال كاين واحد ديال اللحام، كاين واحد ديال الحبوب، كنخلطوه مع شوية. كان عندها هي بالحق ما كانش عندي انا، كانت عند واحد الدريه واحد القرعة الماء ديال اللوضو، كنخلطوه معاه كنديرو ماسك لوجه واعر واعر. غنبارطاجيه معاكم. الناس عيط لي غنسولها على داك الماء وغنشريه وغنبارطاجيه معاكم حتى نديرو نوريه لكم عا باش ديرو. بحال هكا كنديرو ماسك شوية كنغسلوه، مرة كنديرو نيدو الخيار، كنحكو الخيار كنديرو شوية نيدو، كنديرو ماسك للوجه وصافي. بحال هكا كندوزو نهارنا شوية، كنلعبو واحد اللعبة، بعدا كتجي وقيته ديال la cour كنخرجوا la cour اللي هازه كوياس ديال القهوة اللي كتكمي الله يعفو عليها، غاديين جايين كنتحتو كنريحو هنايا oui oui نعيط على ال troisième oui oui وفلانه كي دايرة بخير، اش كتعاودي، اش اخبار فلانه هادي. بحال هكا كدوزو ديك الساعة ديالنا كنطلعو. ملي كنطلعو كنبداو نفكرو اش نديرو هادي كدا. من هنا كنقولها واش بداو دوك الافلام اللي متبعين واحد هادوك اللي كيكونوا في دوزام دوك صابر ومنار، كنقولها دابا شحال الساعة، كتقول لي السونس، كنقولها قربوا الافلام، طيبي شي قهوة، كنعيطوا للبلانطو كطيب لنا قهوة، كنحطوا القهوة كتوصل كيبدا الفيلم، كل وحده شاده بلاصة، الثقيل الحبس ثاقل، كل وحده شاده بلاصة دقيقة مريحين كنتفرجوا عارفين بحال هكا. شوية عاوتاني كيسالي داك الفيلم كيطيح الباش، راكم عارفين. كنبداو نلعبوا واحد اللعبة، وكنبداو نلعبوا بحال هاد اللعبة هادي. انا وقفت دابا بحال هكا، ها كنلعبوا حكيم، كندير لها بحال هكا فهمتي ولا لا. دابا هي اللي غتلعب، ما وقفتهاش غنلعب انا والو، ما وقفتهاش لعب. يا دابا انا بقاوش تبعدوا شوية، هز يلا سير وليا ما كتبغيش تضربي. انا ما نعقلش على كلامك. لعب والو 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 واو وليا وسيري شوف الدرية وليا. دابا غنقصح معاك. انا دابا نقصح. صافي وبحال هكا كيدوز النهار اخوتي. صافي كما قلت لكم كنبقاو لاعبين ديك اللعبة باق حكيم اللي كتنوض كتغوج في quartier وصحابه ال quartier وانا مسطيه، كنبقاو نضحكوا عليها. صافي كيدوز الوقت بحال هكا. انا اخوتي كنبارطاجي معكم هادشي ماشي باش مشبانيش معاك، ماشي باش كنشجعكم على الحبس ولا الحبس، راه هو والو، راه العذاب، راه كل نهار كيدوز عندنا بعام فهمتي. كنبارطاجي معكم هادشي، كنوعي الشباب اللي انا راه ما دايرة والو، مشيت للحبس. انا راه كنت مقرقبه حتى وليت في الحبس. يعني كنوعي الشباب اللي في البلية ولا اللي كيفكر في داك التفكير ديال الحبس وداكشي، راه ما منو والو، راه غير هيته وفايته الخوت. وهادشي راه كيفاش كيدوز النهار، فهمتي ولا لا؟ ما كاينش بحال اليوم بحال غدا. هادشي اللي وريتكم دابا هو اللي كيكون ديما، وان شاء الله غنبارطاجي معكم. ديما كنقولها لكم، ولكن غنبارطاجيها معكم، نبارطاجي معكم باش كنت نطراسي حجباني، حقاش دابا انا ما عنديش حجبان، دابا راه مصبغاهم، ما عنديش حجبان، عندي خفاف، لما درتش لهم قلم ما كيبانش وجهي. كنت كندير اللوز وكندير بيه وكنكحل بيه. المهم تنبارطاجي معكم فيديو الاخر غدا ان شاء الله، نلوح معكم فيديو غير الا بغيتوني غدا ان شاء الله نلوح معكم فيديو. بارطاجوا les likes والكومونتيرات الزوينين، وعايشة مالك ديما معاكم وكتموت عليكم، وهذا هو جهدي عليكم. وكما قلت لكم انا ما كنشجعكمش على شي حاجة ديال الحبس ولا، انا غير كبارطاجي معكم هادشي باش اللي واعي راه كيقول هادشي راه كاين، واللي ما عارفش راه كيزيد يعرف. ونصيحة اخويه، بعدوا من الطريق اللي غيديكم للحبس، حقاش الحبس راه تيدمر الحياة، كيدمر حتى كيدمر لك حتى المستقبل ديالك، كيدمر لك ولادك، كيدمر بزاف ديال الحوايج. الله يجعل مغفرة الذنوب ليا ولجميع المسلمين يا ربي، والله يطلق سراح اي واحد مسجون منهم مرت الاب ديالي حتى هي الله يفرج عليها ان شاء الله. راه نهار 23 في هذا الشهر عندها الجلسة، وغنحاول نبارطاجي معكم الفيديو ديالها حتى هو شنو داروا معاها. دعيو معاها ان شاء الله ربي يفرج عليها، تخرج عند وليداتها. وكنموت عليكم، السلامة عليكم، عايشه مالك ديما معاكم. سمحوا لي حقاش كنغبر عليكم، قناة ماشي ديالي راه ديالكم حتى نتوما، راه بيكم نتوما باش غتطلع هاد القناة. تفاعلوا معايا، ديروا لي abonner، الله يرحم لكم الوالدين، الكبير يقول الصغير، les likes وال partage. وراه هذا هو جهدي عليكم اخوتي، ونهاركم مبروك. كنشكركم داخل الوطن وخارج الوطن. اخوتي كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. وجيت بغيت نقول لكم غنشارك معكم واحد la vidéo، نعاود لكم على واحد الدريه دخلت عندي التيك توك privé ودوات ليا على الحبس، عاودت ليا عندها شي مشاكل، قالت لي بغيت نمشي للحبس من الحبس، ونصحتها نصيحة اخويه. الا كانت كتشوف هاد la vidéo راه غتكومونطي وغتقول لي بصح انا ما سميتهاش وما غنوريش ال page ديالها، نقدر نوريكم غير واحد التصويره شنو الهضرة اللي راجت بيني وبينها. وهادشي اللي كاين اخوتي. بالنسبة للناس اللي كيكتبوا لي في كومونتيرات عايشه فعل الاشارات، ديري الاشارات، انا راه كنت مفعله الاشارات، غير دابا هذيك الوكالة ديال اليوتيوب صيفطوا لي باش نخلص الضريبة، يعطوني نخلص الضريبة، خاصهم تنخلص الضريبة باش يتفاعلوا عاوتاني اشارات. حقاش الدري اللي حاضر ليا هادشي هكا كيشرح لي، حقاش انا ما قارياش بزاف، عندي غير واحد الدري اللي كيصاوب ليا هادشي. دابا راه تفاعل ديك الضريبة اللي صيفطوا لي، تفاعلوا ليهم المعلومات والسميه والكنية وداكشي فين كنسكن باش يتاكدوا من هذاك الادسنس اللي مفعل ديالي انا. صافي غير كنتسناو فيهم يجاوبونا، ملي غيجيني ال message غنعاود نعيط للدري وغيقاد لي داكشي وغيتفاعلوا الاشارات ان شاء الله. غير قلت نزيد نطلع القناة قد ما تفاعل معايا بنادم وطلعات القناة والفيديوهات ولاو كيتفرجوا فيهم الناس بزاف، قد ما مزيان، قد ما فاش غنلوح الفيديوهات وغيتفاعلوا الاشارات قد ما غنكون كنربح الفلوس، وقد ما غنولي نطول في الفيديوهات هذيك الساعة، ونولي ندير فيديو طويل، ونولي كل نهار نلوح فيديو كما كان المهم تكون محتوى زوينة ونقيه. وكنمشوا عليكم عايشه مالك بلا بيكم راه ما كايناش وما كتسواش. les likes، دخلي اختي خلي commentaire زوين باش نعرف تفرجتي في الفيديو، وبارطاجي، وكنموت عليكم. وراه غنشارك معكم بزاف ديال الفيديوهات. بقات واحد الدريه دخلت عندي عرفتي ضرتني في راسي ملي قالت لي انا بغيت نمشي للحبس، عندي مشاكل مع دارنا وخوتي ودولي الى اخره. المهم تنشارك معكم الفيديو ونعاود لكم، وبسلامه.